يعني كل ده وغدا بتبقى عامله ايه معاكم؟ لا غدا غدا بصي اقول لك على حاجه. غدا احكي لهم بقى على يوم ما كنا في العربيه ومجدي قال لازم الشوط اللي هو البتاع جايب لا خليه بقى لما الناس تشوفه بقى. شفت الاغنيه الرومانسي الحلوه الجميله اللي غناها حماده وقاعدين في العربيه ومجدي عامل لنا جو شاعري كده والعربيه بقى حواليها حاجات زي اللي بتطير. احنا قاعدين بقى ولازم احنا بقى احساسنا اللي احنا والكلوزات بقى قريبه لازم نبقى قريبين وبدايه بقى هي بدات تحس بالشخصيه بعيده بقى بجد ده بيحبها بجد حاسه بيه يعني وببص لبعض تلاقيه هو لا شعري بيولع ولا شعري بيولع بتاع بينزل ولازم اغني علي سيب ايديك تحضن ايديك